حبيت نعمل حاجة l'épanouissement نتاعي، قعدت نخمم ياسر في ال réussite ولا l'échec. كل produit نعملو فيه حكايه. ويكا ال gamme نتاعي مش تتوسع. عسلامة، أنا رحمة مناعي، عمري 30 ans, jeune maman. Donc je viens de lancer mon petit projet عنده تويكا 6 mois. Donc أنا قريت 5 سنين في ال biologie في l'Institut supérieur de sciences biologiques appliquées. ملي أنا صغيرة ديما ماما تهزني المعرض l'artisanat، donc مغرومة على الآخر ب les produits هذوما، tout ce qui est parfum d'ambiance, eau de linge, sel de bain, les bourses, etc. Donc malheureusement في ال grossesse نتاعي تعديت période صعيبه، وحتى بعد l'accouchement حبيت نعمل حاجة l'épanouissement نتاعي، منها نفكر قرايتي ومنها نعمل activité تخرجني من cercle vicieux نتاع l'allaitement وال bébé وكل شيء. Donc proposيت على عائلتي وعلى راجلي، donc وما خديتش برشا برشا وقت الحقيقة باش نتعدى l'action. ما قعدتش نخمم ياسر في ال réussite ولا l'échec، خاطر sinon باش نقعد نخمم ياسر ياسر. Donc voilà، بديت budget صغرون، عملت les sels de bain, les bourses parfumées وال savon، وبديت نعطي لاصحابي، l'entourage نتاعي، عائلتي، يجربوا ويشوفوا. والحق معناها الحمد لله العباد الكل شكروا les produits نتاعي. و donc بابا شجعني وقال لي علاش ما تتعديش لحاجات اخرين كيما ال parfum d'ambiance وال eau de linge. Bien évidemment l'emballage غالي وكل شيء، donc هو عاوني شوية هو وخويا في الفلوس، خاطر ما خديتش لا كريدي لا حتى شيء. هكا هو، وبديت بشوية بشوية نكبر في ال gamme نتاعي في les fragrances. بديت بحاجات basiques ومن بعد حاجات يعبروا عليا كيما ال jasmin مثلا، الفل عملت dédicace لماما خاطر هي تحب الفل. حسيلو كل produit نعملو فيه حكايه. حسيلو يا اخي نهار نلقى proposition تاع expo vente في منار سيتي، هكاك كالعادة طيشت فيها روحي ومشيت، و ça va، مشيت بالباهي بالباهي، ولاو عندي des clientes وهما proposاو عليا des fragrances جدد. وفما برشا عباد قالوا لي نحبوا des packs. مثلا انا من الاول عملت gel douche اكاها، وقالوا لي عملنا body butters، عملنا معاهم lait de corps، زيوت، les huiles pailletées. هما برشا عباد يحبوا des fragrances معينين، monoï، lavande. حسيلو حاولت اني نلبي رغبات العباد الكل، وما شاء الله تويكا ال gamme تاعي مش تتوسع والحمد لله يا ربي. هاني تويكا نشارك في اكسبو جديد في المرسى في parc سعاده، و presque كل شهر تلقاوني في منار سيتي في l'étage الاولاني مقابله l'Index. Donc pour le moment ما عنديش point de vente، عندي page انستغرام كالا ليلي شوب، وعندي page فيسبوك كالا ليلي، وتلقاوني زاد على الواتساب. اللي يحب يعدي commande نعمل livraison Grand Tunis وبن عروس pour le moment، خاطر مانيش ياسر disponible لل livraison. حاسين ان شاء الله يعجبكم les produits نتاعي، ومرحبا بكم، اجيو تستيو وشموا وما كانش باش تندموا.